Bonjour, aujourd'hui on va voir consolidation de la langue, orthographe, la marque du pluriel de. Donc شنو معنيت la marque du pluriel؟ هي العلامة ديال الجمع. من كنحول واحد الكلمة متفقين من كنحول واحد لو مو للجمع البلوريال كيكون عنده واحد العلامة اللي كتزاد ليه. دونك هذيك العلامة اون فوا تنشوفها دون ان مو كنعرفوا بلي سي ان مو au pluriel. Donc, la règle, je lis la règle, on forme généralement le pluriel d'un nom en ajoutant un S à la fin du mot. متفقين؟ كنصاوبوا واحد الكلمة كنردوها في الجمع متفقين؟ généralement يعني بصفة عامة ولا غالبا en ajoutant un S donc بإضافة S في الآخر ديال الكلمة. دونك فحالاش ان امي صديق ولات عوض ان ولات دي وعوض امي فحال هكا ولات اس à la fin. C'est clair? Les noms qui se terminent par O et O au singulier prennent un X au pluriel. دونك هنا حالة خاصة هو أن الكلمات اللي كيساليو في الآخر بأو ولا أو ما كنديروش لهم اس في الآخر وإنما كنديرو لهم إكس. هاد إكس علامة ديال بلوريال بالنسبة لهاد الكلمات اللي كيساليو بهاد الأو أو متفقين؟ أما الكلمات الآخرين كنديرو لهم اس. إكزامبل ان شابو قبعة دي شابو avec X à la fin. C'est clair? دونك خلاصة الكلمات من كنبغي نحولهم للبلوريال كنضيف لهم اس، لكن ليس جميع الكلمات. كاينين بعض الكلمات فحال اللي كيساليو ب او و او كندير لهم في الاخر ديالهم x à la fin. C'est clair? Donc maintenant je vais passer la partie exercice pour s'entraîner. Mets les mots au pluriel et classe-les dans le tableau. Donc طلبوا مني دونك السؤال هنا أضع الكلمات في الجمع ورتبهم في الجدول. دونك عندي هنا كلمات كاملين سانغولي دونك كاملين في المفرد. المطلوب مني أنني نحولهم للجمع. بعد ذلك غادي نستفهم في هذا الجدول على حسب شنو. دونك هاد الخانة خاصة بالبلوريال avec S c'est-à-dire الكلمات اللي حولتهم للبلوريال حولتهم للجمع وضفت لهم S في الأخير. هاد الخانة خاصة بالكلمات avec X دونك pluriel avec X الجمع بإضافة X à la fin. دونك هنا غادي ندير الكلمات اللي من حولتهم للبلوريال ضفت لهم X. C'est clair? Donc je vais prendre une feuille باش نديرو فيها لو بلوريال. ابري عاد غادي نختاروا شكون اللي غادي نكتبوهم هنا وشكون اللي غادي نكتبوهم هنا. دونك ان طاجين دونك ما كنخليش ان ولا هاد لا ولا لو ما كيبقاوش. دونك ان و اون دونك ان اي اون كنحولوهم لدي. لو ولا و ال ابوستروف كنحولوهم لي. سي كلير؟ دونك عندي غير هاد الجوج دي و لي. الا كانت ان ولا اون كندير دي، الا كانت لو لا ال ابوستروف كندير لي. دونك لا بروميير عندي ان اذا ان غادي ندير دي. دونك ان طاجين غتولي اول حاجه دي، ثاني حاجه طاجين باردون طاجين باش كتسالي في الاخر ب او دونك غادي ندير لا اس à la fin. سي كلير؟ لا ماريي دونك لا ما غتبقاش لا غتولي لي دونك لي ماريي. شنو غادي نضيف لها في الاخر؟ اس. لو تي دونك غتولي لي تي غنضيف لها اس في الاخر. متفقين؟
ان gâteau. دونك gâteau كتسالي ب او ا او، دونك ما نضيفلهاش اس في الاخر وانما نضيف لها اكس، وعوض ان جو في ميتر دي، دونك دي gâteau. فهمتوا كيفاش؟ دونك avec x à la fin. un musicien هي موسيقي، واحد الشخص اللي كيدير موسيقى كنقولوا ليه un musicien. دونك الجمع هو دي musiciens. شنو غنضيف لها في الاخر؟ اس. سي كلير؟ دونك دي musiciens. ان كادو كتسالي ب او ا او، دونك من كيكونوا الكلمات كيساليو ب او ا او ما كنضيفوش لهم اس في الاخر وانما كنضيفوا لهم اكس. دونك جو في écrire des cadeaux avec x à la fin. et اخر كلمه ان بالون، دونك عوض ان كتولي دي، وعوض بالون افيك ان في الاخر غتولي اس à la fin. دونك دابا غادي نشوفوا مزيان هادو اللي كيساليو باس كاملين خاصني نديرهم في الخانه الاولى، واللي كيساليو باكس في الخانه الثانيه. دونك هاد لي دو فوالا غنكتبهم في الخانه الثانيه، الوغ كو هاد لي 3 4 et 5 غنكتبهم في الخانه الاولى. سي كلير؟ دونك جو كومونس، وحاولوا تكتبوهم بخط مزيان باش تدربوا عليهم وتكون ليكريتور زوينه. دونك دي gâteaux et des cadeaux. C'est clair? هنا des tagines, virgule, l'été, le thé هو أتاي. les mariés هي الزوجات، دونك الجمع ديال الزوجة. des musiciens موسيقيون. c'est clair? et des ballons. ballon هي كرة، des ballons هي كرات. c'est clair? donc la question 3. réécris les phrases au singulier. attention aux accords. ملي كنقول l'accord هو ما عرفتش كي غنقولها لكم بالعربيه، مهم ما بين الفعل وما بين لي مو وما بين لي ديتيرمينون كيكون لاكور، بحال نقولوا الربط، يعني كيكونوا مربوطين مع بعضياتهم. الا كانت هذه درتها في سانغولي خاصني حتى الاخرين نحولهم سانغولي، ما يمكنش نحول هادو سانغولي ونخلي هذا. مثلا الا قلت الاطفال يلعبون، الا قلت لكم حولوها لي المفرد غتقولوا لي الطفل يلعب، دونك حولته حتى الفعل رجعته حتى هو مفرد، ما يمكنش تقولوا لي الطفل يلعبون. متفقين؟ دونك هنا عندي جمل في الجمع دونك بلوريال، والمطلوب مني انني نحولهم للسانغولي. دونك لي زونفون عوض لي غتولي ال ابوستروف، enfant عوض اس في الاخر غنحيدها ليها، دونك باش نمشي من السانغولي للبلوريال تنزيد اس ولا اكس، اذا باش نمشي من العكس غادي نحيدها. دونك l'enfant danse. دونك danse le verbe danser كتسالي ب او في الاخر ماشي او ان تي، حيت دابا ولينا سانغولي. avec des amis. متفقين؟ نقدروا نخليوها des amis، يعني الطفل يلعب مع اصدقائه، متفقين؟ مع des amis avec مع الاصدقاء، ولا نقدروا نحولوها حتى هي سانغولي avec un ami. دونك دي ولات ان وامي غادي نحيد ليها اس في الاخر. بوين. l'enfant danse avec un ami. الطفل يرقص مع صديق. لي بابوش، لي بابوش هما البليغات، دونك البليغات كنقولوا هما البابوش. دونك لي تو دابور غتولي هي، متفقين؟ لا حيتاش بابوش فيمينا، دونك بابوش في نظركم شنو غادي نديروا لها في الاخر؟ غادي تولي او، متفقين؟ حيتاش خاصني نحيد اس ديال بلوريال، حيتاش طلبوا مني نحولها لسانغولي. متفقين؟
Donc, la babouche. Donc, عوض sans. Sans, il y a le verbe être. Je suis, tu es, il est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Donc, من كانت pluriel كانت sans. من غتولي singulier غتولي est. Donc, la babouche est en cuir. يعني هاد البليغة مناش من الكوير. الكوير هو الجلد. C'est clair? Donc, voilà, شفنا اليوم في هاد la partie, في هاد la page 63, شفنا l'orthographe اللي هي la marque du pluriel. باللي les mots, les noms, pardon, كنزيد لهم ان اس ولا اكس باش كيوليو في البلوريال. ولا بغيت نرجعهم للسانغولير بيان سور لا ميم شوز كنمشي بالعكس يعني كنحيد داك الاس ولا اكس. و une autre chose c'est que il y a un accord كاين واحد الربط ما بين les noms et les verbes. متفقين؟ دونك الجمله كامله كتكون مرتبطه مع بعضياتها. الا كان لو سوجي سانغولير كامله الجمله كتكون سانغولير. كان لو سوجي بلوريال الجمله كامله كتكون بلوريال. Il faut faire attention à ce point là. C'est clair? Donc voilà, on a terminé la vidéo ديال اليوم. نتمنى تكون عجبتكم اي نشوفكم في فيديو جديده ان شاء الله. السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم بزاف.